صباحو، معكم ماما نجاة من ليبانيز كيتشن. اليوم حأعمل لكم أكلة دجاج بالفرن بالصينية مع توم وحامض، إن شاء الله تعجبكم. المكونات هن دجاج حوالي كيلو ونص ل6 أشخاص، 3 حامضات كبار، كيلو ونص بطاطا، راسين توم. بدنا نحط بهارات للدجاج يلي هن بهار حلو، فلفل أبيض، جوزة الطيب بنبرشها، قرفة وملح، نص كباية زيت زيتون أو نباتي. مقدار المي هو فوق مستوى الدجاج بالصينية. حطيت المي بالصينية وكمان الزيت. بحط الثوم الناعم فوق الدجاج وبحط الحامض فوقهم. بحمي الفرن شي 10 دقايق وبحطها بالفرن. من بعد ما استوى الدجاج بنحط البطاطا فوقهم وبنرجع نحطها بالفرن لتحمر شوي. طلعناها من الفرن وشوفوا ما احلى منظرها محمرة. يلا يا تيتا دقلي هالاكل لشوف واعطيني رايك. طيب تفضلوا. ان شاء الله تكون عجبتكم هالاكله، وبتمنى عليكم تحطوا لي لايك وسبسكرايب، واذا عندكم اي شيء اكتبوا لي على الكومنت، وبتمنى عليكم تحضروا الفيديوهات القديمه وتعطوني رايكم. باي.